وليد، ça va؟ صباح الخير وليد. كيبان لي في اللائحه والمنبر. نافع الرفاعي. راديو مارس. اكيد. Voilà. وليد، الغياب ديال زياش لاحظنا في التشكيلة ما كاينش، وكاين بعض الاسماء في البطولة الوطنية كيتالقوا. مثلا انا ما كنتكلمش على شي اسم، مثلا في الجيش الملكي كاين لاعب بارز كيقدم مستويات هائلة وكبيره، يعني ما شفناش شي توجه مثلا شي لاعب في البطولة باستثناء حركاس وبان لي ال gardien ديال فريق المغرب الفاسي. شكرا جزيلا. اول حاجة على حكيم ولا على دياز، بحال اللي قلت وماشي قلت، c'est deux joueurs qui sont blessés، donc voilà، ils sont pas sur la liste. حكيم تبليسا الماتش الاخر معنا، donc مازال ما لعب حتى شي ماتش ودابا عاد راجع l'entraînement. وابراهيم تبليسا ملي رجع من المنتخب، il en a la durée مازال ما عارفينش واش يقدر يكون.